قلع نزي يا الوايلي وارفع الراس، قلع نزي يا الوايلي وارفع الراس، وطاول بربعك شامخات الرواسي، ربعك بني وايل للأمجاد نبراس، وتاريخهم ما مس مجده مساسي، وايل بن قاصط هو الجد والساس، نسر ربيعه والفخر له أساسي، بكرا وتغلب لعتل وقب الأفراس، عدونا يوم المعامع عيداسي، بشر وظنا مسلم مهدين الأشراس، بشموخنا النافل وقوة المراسي، واسمع نزه جانا بعزه ونوماس، بالموقف الحاسم ولو كان قاسي، المنذرية يوم حدتها الأتعاس، ولاذت بنا عن جايحات المآسي. هذه يجب أن ألقيها وأنا واقفا احتراما الوايل وهو بقبره. المنذرية يوم حدتها الأتعاس، ولاذت بنا عن جايحات المآسي، جهز لها هاني كتايب وحراس، ووجه بني شيبان بقوى حماسي، وجتهم مفزوع ما تضروا للانكاس، خلوا فلول الفرس وسط المحاسي، ذي غار شاهدنا وتدريبها الناس، وخزاز يشهد هول هك الدماسي، وقفت فخر يكد لها عمق الاحساس، ما هي سوالف من غشاها النعاسي، اليا دق بالوكمات ناقوس الاجراس، حنا لها اليا كن بايق وخاسي، نشرب زلال ونترك احثالة الكاس، للخانس المخنس خدين الخناسي، ونسفه نقاش التمتمة، وابو نواس لو شجعه تنغيم قول الاتاسي. نشقح سمع وارضى الوطاء بلف قباس، يرتع بها الداله وخطوه السياسي، اقصى مداهم تله لبن فرناس، الي شهل وارتد بقس انتكاسي، للترب يا راس انخوى ما بها عطاس، وش قيمته لو صار ما بها عطاسي.